Et bonjour. How are you? Good. Très bien. D'abord, par quoi on va commencer? نشكروا سي عادل اللي عطانا هاد لا شونس هاد لوبورتونيتي باش نتلاقاو مع لي جون تاعنا في البلاد ونتعاونوا ونتفقوا ونتكلموا على واحد المواضيع رائعه فوق بزاف راح تكتشفوها بنفسكم باسكو حنا جبناها من هنا من لا بروميير ايكول او موند لا فنلندا سنغافور ليزلاند لي زاميريكان ولي فرونسي ما بانوش داكور اصبروا معايا وسمعوا مليح واعطوني بالكم وان شاء الله حتدوا واحد العفايس واحد لي تريك واحد لي زاستيوس صدقوني باللي حنا خلصنا الديفيز باش جبناهم داكور وانتم سي كلاس اخونا عادل جاوكم gratuit à domicile self service الله يبارك pour commencer نبداو بان بتي جو نديرو انصومبل وقفوا الحمى ليكم فوالا فرحانين عندكم بزاف ما تخافش شوفوا معايا شوفوا لك صاحبي اسمعني ماكسيموم وخلي الجماعه يسمعوا نحطوا شوف نكسبليكي لكم قبل نحطوا لا مين دروات سور لا مين غوش استناو صبروا نكسبليكي ليكزارسيس اون va je vais compter de 1 jusqu'à 3 et on va taper la main droite sur la main gauche بك تسمع 3 تطلق اليد اليمنى على اليسرى Est-ce que l'exercice il est clair? Il est bien expliqué. Donc, je tape la main droite sur la main gauche, je compte de 1 jusqu'à 3 et je tape la main droite sur la main gauche. نتقلي اليمنى على اليسرى. Donc التمرين راه واضح. اخزروا معايا، ركزوا معايا، la main droite sur la main gauche. 1 2 Est-ce que j'ai dit 3 وعلاش تقطوا لا مين دروات ولا مين غوش تبعتوني فوالا تري بيان هذا لو جو فيه واحد لو بروفيب جابوني واش يقول بالعربيه والفرنسيه بالعربيه يقول لك نسمع فننسى نرى فنتذكر نمارس فنتعلم en français واش نقولوا on entend et on oublie on regarde et on se souvient on pratique et on apprend. Donc le vrai apprentissage efficace, il y a la pratique. Les exercices, il y a les matheux. Les exercices, il y a les scientifiques. Beaucoup d'exercices, beaucoup d'entraînement. Nous avons les pistes, les techniques, les astuces. بصح واش هو الصح؟ الصح انك انت tu t'imprègnes, tu t'impliques, تتفاعل مع التمرين، تعيش وتعرق معاه. تعيشوا في الصباح وفي الليل وتاكل معاه وتقصر معاه وتحبوا ويدخل في عروقك يولي ساكن فيك. À ce moment-là, تولي تخدم بالسيبكونسيون. واو وش هو السيبكونسيون؟ يا لي جون الجيريان فاتكم خير كبير. العالم رايح بعيد وانتم ما تعرفوش هاد الاشياء حتى كي توصلوا للجامعه ولا تروحوا ليترونجي. خلينا نعطيهم لكم من درك باش تستخدموهم في الباك ومن بعد تزيدوا تستفادوا منهم اكثر. حق لك منقسم الى قسمين. دكتور جوزيف مورفي لو بلو غران لو بيونيي تاع علم العقل الباطن في العالم تاع لو سوبكونسيون لا سيونس دو سوبكونسيون. السوبكونسيون موجود فيك عطاو لك ربي سبحانه كل واحد فيكم عنده لا بويسونس تاعو 90%. Par contre, le conscient là, تخدموا بيه وتضربوا بيه وتتجاراو بيه وتتقلقوا بيه وتعياو بيه عيانين وعيان والعشيه عيان وبات عيانين شو رانا عيانين. هذاك سي لو كونسيون سي نورمال يعيا. على بالكم السوبكونسيون يخدم 24 sur 24 365 jours. اللي يعرف كومون اكسيدي لو سوبكونسيون يولي merveilleusement dans un état très agréable, extraordinaire. Sur le plan énergétique, sur le plan mental, sur le plan spirituel, sur le plan physique. خليني نقول لكم من الاخر كاع لي كرون تاع العالم من زيدان ميسي ورونالدو روح الاوباما الماكرون وروح بوليتيك روح بزنس مان ستيف جوبز قول لي عليه تاع مايكروسوفت بيل جيتس
شوف لي كرو ماناجر تاع لي ميتي ناسيونال في tous les domaines de la vie حتى الفنانين لي grands artistes لي grands comédiens لي grands acteurs توم كروز باغ اكزومبل يخدموا بالسيبكونسيون وعندهم ان كوتش بيرسونيل روحوا سقسيوهم الحمد لله كاين شي جوجل الحمد لله تو سكو جو في دير اون بو لو فيريفيي اترافير جوجل هيروسمون كاين جوجل مي اون فوا تعرف بلي واش قال لك الكوتش كاين يخلفوا وليد بلادك اللي يحبك تاع الصح ويخدمك من قلبه وماذا بيا نشوفك اكسيلون هذيك راه ريكومبونس تاعي لما انا نكون سبب باش بنتي ولا وليدي ولي باباها في الجيري في لو موند والحمد لله خلينا نبشركم صافي 15 ans que je fais ce métier il y a déjà des résultats il y a déjà des exploits un peu partout dans le monde et en Algérie تقول لي ils sont peu نقول لك داكور ils sont peu pourquoi حكايه طويله انا وعاد نقصروا عليها اما انتوما بروفيتي لوكازيون جاتكم لوكازيون او نون vous allez profiter قصر كيما حبيتو تحكي ما عندي حتى مشكل بالعكس j'aime ça parce que quand on apprend dans un état agréable حالة نفسية إيجابية نستوعبوا 14 مرة خير من نكونوا سيريو مخدوعين وخايفين مكريسبيين داكور فرفش روحك تكون بيان انتيك حتى لا باس كاين شي حاجة نكتب بها هنا؟ تخي بيان عطيني جمال نوريكم واحد العفسة تعرفوا جامعة هارفارد لونيفرسيتي دو هارفارد سي لا بروميير موند كانت تتمناو تكونوا فيها $100,000 العام هذا ما كان فوالا لو تريونغل دو ليكسيلونس سكولير اكسيلونس سكولير قاعد تحطوا على l'excellence scolaire. Vous pouvez tous devenir excellents dans votre vie scolaire. Oui, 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 oui. العقل اللي عندك انت عند الامريكاني عند الجابوني ربي عادل قاعد العقل كيف فقط هو عنده كوتش وانت ما عندكش جو جاسيور تقولي لي وعادل ما لاش راه يدير وي عادل اللي تري امبورطون كيقولوا عادل لي زونسيون تاع الجيريا با يونيكمون عادل نضرب ليكزومبل باسكو لي لا باسكو ولاو قايم بكم يعطيه الصحه هو يعطيكم لي كومبيتونس تكنيك سواء مات فيزيك سيونس دي كومبيتونس تكنيك كفاءات فنيه تقنيه الكوتش كاين ما يخلفوش فيكم لي كومبيتونس بيرسونيل يا عمارك personnel et combien ça manque en Algérie je connais des docteurs un peu partout باب الزوار وروح البوليتكنيك وروح ربنا كريم مش انت مع روحو alors imaginez-vous avec son groupe de travail ou avec ses étudiants دخل عليهم يا لطيف parce qu'il manque de compétences personnelles le monde entier investit dans la formation le coaching t'as les qualités personnelles كي تروح لليترونجي ودير لونتروتيان تقول له ديبلوم يقول لك حط هذا الكوتي حط غزر فيها تشوف في ان بتي سوري سي تو بلي واش ما الكتاب الاخر اللي قريته كان لي لو فواياج الاخر اللي درتو ويشوف الوقفه تاعك القصره تاعك اللونغاج كوربور لا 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 لو مو كي تشوازي كومون تو لو ريغارد خلاص سي بون قراك يشدك ولا يلارقيك دونك الحكايه ماشي في البروبليم ماشي في الدبلوم برك راك لي كومبيتونس بيرسونيل ولي كومبيتونس بيرسونيل لي كاليتي بيرسونيل تصيبهم في حياتك الزوجيه تصيبهم في حياتك المهنيه تصيبهم مع روحك تصيبهم مع لا سوسيتي تصيبهم بارتو مش كيما الدبلوم تصيبهم في بوانه وحده دونك ليكسيلونس سكولير دابري لونيفرسيتي دو هارفارد هذا هما اللي قالوا ماشي انا واش قالوا ابرونتي apprentissage plus نحوسوا عليها باش تكون اكسيلون لازم لك ابرونتيساج نبداو بهذه ابرونتي ساج شكون هو الابرونتيساج ابرونتي ساج الابرونتيساج هو اللي يتعلم ويعرف كيفاش يتعلم C'est pour ça qu'on a professé dans l'Algérie, ça fait depuis 15 ans. Apprendre comment apprendre. Une formation, coaching. Apprendre comment apprendre. تعلم كيف تتعلم. راكم شايفين السنة الأولى داونا المدرسة الابتدائي شاونا كرواسون شيكولا وتروح تقرا ولازم تجيب برومي ولو كان ما تجيش برومي راحت عليك الخلايع والمشاكل. قبل ما تدخل البريمير كنت في الدار مع الساس مكرم. دير تلعب تجري تقصر ديال البانوي فرحان
تجري طيح تنقز. يفو دخلنا سنه اولى ابتدائي لي بارون تبدلوا. يا غير الخير البارح كنت معزز مكرم واليوم واش قريت ولا ما قريتش مازال الاول وعلى فتك الجار وفاميليا وليد حمد ولا لا فامي وكيف المقارنه لا كريتيك لا كومباريزون لا كريتيك ليرمور الاحتقار اشياء اخرى. هادو هما لي ماساكرا لي زيلاف تاعنا. لي زيلاف تاعنا كيزيدوا صغار كاع عندهم 100% دو كرياتيفيتي. شكون اللي ماساكر لا كرياتيفيتي؟ لي بارون ان بروميي ليو، لي انسينيون ان دوزيام ليو اي لا سوسيتي. في الجابون في الامريكان في ليزمون فاقوا لهذا الشيء. على هذيك ولادهم راهم بلا قدر. وحنا ان شاء الله بينا مانيش وحدنا في الجزائر ديميسيونينا من الخدمه تاعنا. جيت على لونيفرسيتي بوندون 20 ans ديميسيونيت ودبرت الدراهم ان بون باكي دارجون دينار ودوفيز. رحنا درنا فورماسيون مانيش وحديا مقسمطينا نروحوا على المسكيك تاعنا باسكو عندنا اون ميسيون باسكو نامنوا بالالجيري ونامنوا بالجون الجيريان نعاونوه ونوقفوا معاه مهما كانت الظروف. والحمد لله اون اي ان تران دو ميليتي دون سو سونس. شوفوا اليوتيوب تاعي برك دي سونتين دو ميلي ديتيديون اي ديلاف تلاقيت معاهم في لي 15 ans هادو. سي نورمال سي غراتوي يروحوا لي زونيفرسيتي ويروحوا لي ليسي مي سي نورمال عايشين بها. عندنا بتي بيرو يجونا الناس اللي عندهم امكانيات ياخذ كوتشينغ بيرسونيل هو ولا سا ماما ولا سون بابا ولا تو الموند كوتشينغ فاميليال كوتشينغ دو في كوتشينغ سكولير اون اي لا ميم كوتشينغ بروفيسيونيل. الحمد لله العفاف والكفاف وماشي الامور. دونك ابرونتيساج شكون هو المتعلم الساج؟ هو اللي يعرف لي كومبيتونس بيرسونيل اي تكنيك اللي حنا نعطيهم لك انا. لا تو ديفيان ساج. اما ماتنون كثير من الناس راهم هكذاك برك لا بال عفويا فوضويا. وكاين البعض راه يقيسها علاش باسكو يكوبي على خوه ولا على خالو ولا على لونسينيون تاعو يكوبي كالكو كاليتي. بصح اون جينيرال سي دو نيمبورت كوا اي نيمبورت كومون اي سا بو با الي كوم سا. علامة الاستفادة هنا المهمة اللي درت عليها أنا الدراسات في الجزائر راني ماستر في الكوتشينغ والحمد لله رب العالمين ولي جي بي كاش كلش بالدليل والقرآن. الحاجة اللي اكتشفتها أنا واش هي درتها مع زملائكم الطلبة جمعت 18 و 19 درت معهم دراسة معمقة. واش اكتشفنا؟ شوفوا هارفارد واش تقول. نتوما كيف كنتو زيماجيني واش يخص هنا؟ صحة ميرسي زيدوا يقولوا لي يعطيك الصحة. وي براتيك كونفيونس سي دي فاكتور دي زيليمون تري امبورطون في هذه العملية تاع ليكسيلونس سكولير. كاينة حاجة أخرى يعطيكم الصحة. لي كاليتي اللي راكم تذكروا فيهم هايلين مي سي با سا. هارفارد ما قالش هكذا. قولوا لي سي كوا؟ يعطيك الصحة. ليستيم دو سوا إلي تري امبورطون سي لا باز تاع لا كونفيونس ان سوا. وي مادموزيل انت قلتي لا انت وين هنا باقي عندك السر انت عندك الجواب. درناها في الدار درناها في البيرو كانت تجيني خدات من عندي كالكو سيونس. دونك كاسكو واش ندير هنا سي فري عندك الحق مي ما درناهاش. جو بونس ما درناهاش سينو كنتي تشفي عليها. ركزنا على سين سوا خدمنا بزاف في سين سوا لا كونفيونس ان سوا سي لا بروميير كلي دو توت ريسيت. L'estime de soi et la confiance en soi, d'accord? موضوع كبير. C'est une formation de 20 heures. Il doit même les autres. J'ai eu même comme client un président تاع une petite entreprise. Donc هنا واش عندنا؟ على بالي ما تصيبوهاش باسكو مقهورة في الجزائر، محبورة في الجزائر، يحاربوها في الجزائر وما يستعرفوش بها. سي كو لي بارون لي زونسينيور دوك تاع لي زونتيك هذوك فاهمين. لو بليزير. لو بليزير. اللي ما يقراش هذاك بليزير ما يروحش بعيد. والله ماشي نخوف فيكم هذه حقيقه. 20 ans في اليونيفرسيتي 20 ans بليس 15 ans في الكوتشينغ راني في 35 ans. تقول هذا الشهر هذايا كيف 20 35 شحال في عمره هذا شي حاجه ما تخممش داكور. دونك هنا سي كوا سي لو بليزير. فوالا سي لو بليزير. ها لو بليزير بليزير. عرضت باش درت ليتود مختلف المؤسسات جمعت 18 و 19 درت لهم نتايات والكابو. شاورت والديهم من المؤسسات سي نورمال عطيناهم شويه هدايا. عندي سؤال برك راكم تقراو ذاك بليزير بالاجماع يا شيخ ما كان والو. راني نقرا على الوالديه راني نقرا باسكو القرايه لازم نقراها. راني نقرا على الدراهم راني نقرا باش نهرب ليترونجي راني نقراو لا كاره راني نقراو عندي
عندي امور سي با سا في البسيكولوجي تاعي ولا في الفيزيك تاعي، دونك سي با نورمال. باسكو ربي سبحانه وتعالى ما اللي خير كلمه اقرا هو اللي خلقنا، دونك على بالو بلي كلمه اقرا سا كونفيان حاجه مليحه. هذا ربي بالقران، احنا مسلمين الحمد لله ياك صح. نروحوا للامريكان نشوفوا واش قالوا. لا سيونس امريكان واش قالت، لا نيرو سيونس لاني نبحث فيها انا بزاف كي نيكزيست اون الجيري. اش فاو يا لي جون سيرتو المتفوقين منكم يا ربي يكونوا منكم ناس يروحوا لا نيرو سيونس. سي لا لونغ نوسيون تاع تو لي سيونس سور تير، ما نقدرش نتكلم عليها بزاف سينو باش نديرو الموضوع تاعنا. لا نيرو سيونس شنو ديروا بتيت ريشيرش نيرو سيونس. دونك واش قالوا في لا نيرو سيونس؟ قالوا بلي الانسان لما يحكم كتاب ويبدا يقرا لو سيرفو سيكريت دو لوندورفين في الكور تاعو. اللوندورفين هذايا عنده الحلاوه والبنه العناصر تاعو كيما عناصر افضل عسل كي اكزيست سور تير. دوك فهموني، دوك القرايه عسل ولا سماطه؟ شكون اللي رجع القرايه سماطه؟ شكون اللي رجع لي جينا الجيريان يكرهوا القرايه؟ موضوع طويل وعريض. اما لا شوف انا دوك ما نحوش على الشيوخه وما نحوش على لي بارون، ما نحوش على لي بارون، ما نحوش عليهم باسكو نتوما الله يبارك سي بون بارك الله يبارك انت وصلتوا واحد السن انكم كي تسمعوا ان كوتش كيما انا ولا غيري يعطيكم فكره صحيحه علميه حقيقيه اللي تغير لكم حياتكم 180 دوغري. دونك سي كوم سا دير القلب مع القلب ده. انا جو في شونجي داتيتود فيزافي القرايه، جو في شونجي دو بوزيسيون مونتال فيزافي القرايه، جو في ادوبتي اون بوزيسيون بوزيتيف. وي نقدر نحب القرايه و يا بوكو دي ريزون كي مو بوس باش نحب القرايه. إفو نحب القرايه سيبكونسيون يجي ولا جا سيبكونسيون حاجه واحده اخرى. ومن نديرو دي زيكزارسيس نشوفو السيبكونسيون تاعكم وين راه واصل في الدوغري دو فونكسيونمون. دونك هذا هو الاكسيلونس سكولير. لازم لنا ابرونتي يكون ساج، عنده العفايس، عنده لي زاستيوس لي كاليتي، مهارات دراسيه، تكون عنده مهارات ويكون يشعر بالمتعه. اللي ماهوش يشعر بالمتعه والله غير حنا يعني ربي يلطف. يعني نعرف بزاف دي جون ايتيديون لي تبلوكا لي ديبريما لي ديبرس لي ابوندونا لي بلوكا لي عطاها ليترونجي لي غير سبيسياليتي لي ما تفاهمش مع روحو تهاوش معاها ياك. وكاينه اون بون بارتي جايزه بصح ماهي جايزه 70% راتراباج. بالمناسبه جي دو في كي سون لونيفرسيتي اوسي با نيمبورت كال لونيفرسيتي بوليتكنيك، وحده دكتوراه وحده شاده سيرفيس تاع لي ستاج وثاني بريباري الدكتوراه تاعها. دونك جو سوي بيان بلاسي بور فوز انونسي سي نوفيل اللي يعبروا عن الواقع الجزائري. و اون بيرسون افيرتي فو دو اون بيرسون افيرتي فو دو. دونك نتوما كي راكم عارفين سي بيان راكم واعيين. دونك نتهلا في روحي نرد بالي من روحي ماشي لونسينيون ماشي لي بارون. انا وحدي جو في شونجي de cap et adopter une position favorable à l'apprentissage. Mais subconscient يجي، sinon subconscient ما يجيش. subconscient يروح وين انت تلقى البليزير. وكم عندي 4 دورة بلوفي توت تاع هكذا هاد لي صاج هادوما من 18 ل 30 وعندي ولاد خاوتي دي جون كيما نتوما هكذايا. انا على بالي البليزير تاعكم راه يدور. Je suis pas contre du tout. C'est des questions d'équilibre. Je demande l'équilibre فقط. l'équilibre يا خويا. équilibré تلقى روحك. tous les excellents. bravo. très bien. واش حبيت نقدم لكم اليوم؟ بروغرام عنده علاقه بريباراسيون بسيكولوجيك مونتال وزيكزامان، تهيئه نفسيه ذهنيه للامتحانات. داكور الله يبارك. فوالا لي زوبجيكتيف نحوس عليهم شنو هما؟ يرحم بابك انت باش تقرا بعقلك. دونك وعلاش تخلي عقلك ثابت؟ تقدر ترجع عقلك قوي. شكون اللي يتكلم عن العقل القوي؟ اخر كتاب تاعو نعطيكم ان نون اون ريفيرونس ان بيوني واسمه توني بوزان يعيطوا له مستر برين. سيد العقل هو اللي يتكلم عن العقل القوي ويحط لك لا ريسيت اللي ترجع بها العقل تاعك قوي. داكور
ومن بعد واش كان؟ ومن بعد شوف معايا هنا، عقلك يصدقك. دوزيام اوبجيكتيف. تروازيام اوبجيكتيف، شكون اللي يحوس على التركيز؟ شكون اللي يحب يكون عنده كونسونطراسيون؟ برافو، تخي بيان. ومن بعد سمات الطالب الممتاز، وش هما لي كاليتي اللي لازم يكونوا عندك باش تكون اكسيلون في لافي سكولير تاعك. ومن بعد استراتيجيه التخطيط. كيلكان كي ما با ان بلان، تو لي فون، ماشي يقول سيناك ان غران فيلوزوف فرونسي يقول لك تو لي فون سون فافورابل بور سولوي كي ما با دو ديستيناسيون. نطرح سؤال، شكون يحب يجيب الباك؟ الله يبارك. صح. شكون اللي عنده اهداف يعني خطه باش يجيب الباك؟ كاميرا وحده، كاميرا عيب ما كانش. vous voyez donc tous les vents sont favorables pour celui qui n'a pas de destination. كل الرياح مواتيه للسفينه اللي ما عندهاش وجهه. alors que حنا نسحقوا ريح شرقي غربي باغ اكزومبل، شرقي شمالي، tu vois. donc صح très important. حنا في الكوتشينغ سكولير واش نديرو في سبتمبر او اكتوبر؟ نديرو كومون بلانيفي اون اني سكولير ريوسي، كيف تخطط الموسم الدراسي ناجح. نبداو بها 20 خدمه تاع 20 تقول لي واش هذه يا كوتش واش الحكايه هذه خطه ما خطه؟ اميغو تروح لجوجل ولا تروح لهارفارد ولا تروح للبنتاغون ولا CIA ولا لي كونز يونيفرسيتي في العالم اللي ما عندوش ان بلان لي لوا دو لونيفير ما يخدموش معاه. شكون يعرف باولو كويلو؟ برافو. لاشيميست، قريتو لاشيميست؟ برافو. شتي واش يقول؟ لو موند conspire pour que vous réalisez votre objectif. يا سبحان الله، لي زامريكان فهموها، لي جابوني، لي شينوا، لي فرونسي، ديري كاع فهمتها وحنا منبحرين. يا سي محمد، لما انت دير خطه وفق منهجيه معينه، كل القوانين الموجوده في الكون، وعلى راس القوانين مش كاين لا لوا دو لاتراكسيون، ماشي القانون تاع نيوتن، نو قانون الجذب. واش صرا دير لك لا لوا دو لاتراكسيون؟ واش دير لك؟ تجيب لك كاع لي بيرسون، كاع لي زيفينمون، كاع لي سيتوياسيون، كاع الامكانيات، كاع الظروف اللي تعاونك باش تحقق هدفك. تقول يا تحوس عليه وجا، هو ما جاش وحده، انت جبتو باسكو عندك ان بلان. اللي ما عندوش ان بلان ينافيغي وحده، مره يقيسها و10 ما يقيسهاش، وراح يخلصها غاليه، يسوفري، يضيع بزاف الوقت ويضيع بزاف الدراهم ويضيع بزاف الجهد ويضيع بزاف لي زوبورتينيتي، الفرص. الميساج تاعي واضح. الديسكور اللي نستعمل فيه اللغه العربيه الدارجه صماش هذيكو راكم فاهمين طريبيا. لما هاي طرح لي سؤال طريبيا، هاي الخطه نبداوها كيف تخطط، ومن بعد نجوزو واش تعلم كيف تتعلم. ابروند كومون ابروند. ليماجيناسيون سي كوا، لا ميموار سي كوا، لا كونسونطراسيون سي كوا، l'imagination c'est quoi, la créativité c'est quoi, comment se concentrer, comment apprendre efficacement. يا جماعة كاين عفايس، والله كاين عفايس تعرفوه. تولي تجونجل بالقراية، تعرف شيما انستيك باش تلخص تاريخ الجغرافيا والإسلامية 18 مضمونة، تولي 18 تجري موراك باسكو عندك لاستيس. ومن بعد وين نروحو؟ construire la confiance en soi. La première clé de réussite et on termine par ça. خليني نقول لكم هكذا من الأول وقلنا جوجل كاين اون بو فيريفيا بزاف خوله. بون انا اللي يجوني ندير لهم كوتشينغ سكولير ماشي كاع يقولوا اكسيلون 18 سي با فري. واحد يدخل لي 10 ماشي انا راح نرجع يقول لي 18 سي با فري. اللي يجي عندي ب 10 جاوني الناس محاوزين ولا ما يجيبوا 10، جاوني الناس تاع 10 ولا ما يجيبوا 12، جاو تاع 12 ولا يجيبوا 14. جابني بزاف خوله افيك ان سيس دو مويان بزاف خوله باك 2010. ايبا انا طرافاي اونصومبل والفضل يرجع ليها ومن بعد باش نجي انا كانت لا بروميير مرجيلي
avec un 18 98 quelque chose comme ça. او في جوجل تقدر تشوف بزاف خوله جات لا تلفزيون والحمد لله رجعت لنا الفضل وقال شكون اللي وقف معاه. Vous voyez, c'est possible. واش درنا مع بزاف خوله؟ هاوليك كاين دي بروغرام اللي درناه على فان بصح كيكونوا انديفيديال ماشي كيما تكون هكذا اون جروب. وي اون جروب ثاني نقدروا ندوا الفايده بصح انديفيديال لو كوتشينغ سو في انديفيديالمون بارتو دون لو موند. وهذا ما يعدوش كوتشينغ، هذا يعدوا ترينينغ التدريب بور فار لا ديفيرونس اونتر لو كوتشينغ اي لو ترينينغ. بعد التخطيط واش عندنا؟ استراتيجيه التعامل مع الامتحانات. كاين دي استراتيجي اذا عرفتهم راك راح تتعامل مع الامتحانات بطريقه واش؟ بطريقه ذكيه، بطريقه فعاله، بطريقه مفيده ليك انت تولي تسير الامور كما تحب. والله عندنا دي زيلاف غير هكا يقول لي زيكزامان ارواحي بعد ما عرفها بعد ما عطينا له لي زاستيس ارواحي بكري كنت تخلعيني وتخوفيني وديري لي بوليكا وستريس وقلبي يخبط ما نرقدش. هيا ولي زيكزامان هيا انت ندي في 15 انت ندي 17 انا ندي 18 انا ندي 14 كما يحب هو. داكور تري بيان صافا جوسكا ماتنون باش نبداو بالعقل القوي. واش لازم لكم يا جماعه؟ لازم لكم عقل قوي. يا حبابك تيماجيني انت لامبورغيني ولا الفيراري العقل تاعها شكون هو الموتور. اذا طاحت عند واحد هردايا وراح دار لها فيدونج في الحومه، شفت لامبورغيني فيدونج في الحومه نون سولمون دار لها الفيدونج في الحومه كيحكم الطريق تاع بسكره تقول له طروت است ويست ماشي بروميير ما علمش اللي فيها سيزيام ما على بالوش جات عليه ماروتي كاتريام صالير جراك لاباس ماروتي دي باسار. هذا شنو صاير لكم نتوما؟ كل واحد فيكم عنده لامبورغيني وفيراري في دماغه بصح ما على بالوش كيفاش يدير لونتروتيان وما على بالوش لا بويسونس ولي كاباسيتي اللي موجودين عنده. Vous ignorez, je vous défie, vous ignorez vos capacités, vous ignorez comment réagir, comment maintenir, comment amplifier vos capacités. الكوتش كلام يخلف اليوم ان شاء الله في هذا الوقت المتاح بعد نفتح لكم باب الاسئله راني هنا طرحوا كاع الاسئله اللي حبيتوا. دونك نعطيكم العفايس كيفاش دير اونتروتيان تاع عقلك وتقويه تعطي له لا بويسونس باش يعطيك كاع لي كاباسيتي تحوس عليهم. تري بيان. واش يقول طوني بوزان وادوار دي بونو هذوما لي دو مات اللي انا تكونت عندهم. شدوا هاد الاسماوات. ادوار دي بونو سي لي بيوني سي لي برومي او موند. يحب لك واحد في دبي رحت حتى لدبي باش تلاقيت معاه عطانا واش؟ عطانا كومون اونتروتيني نوتر سيرفو. انا واش درت؟ خديت هذاك البروغرام كيفتو لي زالجيريان تاعو انا واش نقدر نديرو حاجه خفيفه وظريفه اون اوردونونس ولا وصفه سميها واش حبيت. داكور باش تبدا بالاكسجين دوبوي تو تالور خاصة مع هذاك لو جو جو سوي اون تران دو فوز اوبسيرفي tous comme vous êtes vous respirez mal. Vous respirez mal. Grave على بالك. عبالك علاش grave؟ Parce que on respire في 24 heures 23000 fois. في 24 heures on respire 23000 fois. Le cerveau, la neuroscience, il doit répondre dans les bosons. واش يقول لك؟ chaque bouffée d'oxygène العقل شحال يدي 30%. شحال يدي؟ لما تتنفس تبدا دو فاسون كوريكت. إذا تنفسي بطريقة خاطئة شحال يدي؟ 10 5 ومن بعد جي لا ميغران ومن بعد جو با كونسونطري ومن بعد راني عيان مانيش قادر نرقد تاتاتي تاتاتا. مي tu es en train de te saboter. Qu'est-ce que ça coûte de respirer d'une façon correcte? Haya s'il vous plaît répondez-moi. Qu'est-ce que ça coûte? Qu'est-ce que ça vous coûte? الحكاية وراهي. C'est une habitude. Vous avez beaucoup d'habitudes. عادات سلبية. معلقه فيكم لاصقه فيكم وراكم صادمين لقدام هاربين تتجاروا الباك اليونيفرسيتي الخدمه ليترونجي وهم لاصقين فيكم. هما اللي يمرضوا في الشعب يديروا لهم سرطان يديروا لهم ديبرسيون يديروا لهم نيطواي روحك خويا. حنا كاع مخيرين هنا كاع نروحوا نعرفوا حمام الدوش بيان كاين شامبوان ماركه سي بيان ولو موند انتيريور شكون اللي نيطوايه؟ Notre monde intérieur est plus important que notre monde extérieur. Le monde intérieur. Et le monde intérieur, il est décisif. Il est décisif. Si vous
être excellent, si vous voulez vivre le bonheur, si vous voulez réaliser vos rêves, faites un nettoyage intérieur. Et par où on va commencer? Par la respiration. كيفاش راكم تريسبيري ونقول لكم كيفاش راكم تريسبيري. كاين اللي يريسبيري فيكم هكذا. سي كوم سي يفا ديكولي. واحد اخر كيفاش يريسبيري. سيرمون راح بزاف البارك زولوجيك وتاثر بواحد المخلوقات راهي هناك. واحد اخر في المهرجان واش قال لي ما تقول لي والو كوتش، قال لي جانسبير دو لا بوش اي جيكسبير دو ني. هذا كي يكون اونرومي راحت عليك غير بعد يسبيري ديكاج دو ني. الوغ كومون ريسبيري يا جماعه؟ كومون ريسبير؟ صح، عطيتكم دي زيكزومبل. شكون اللي يجي هنا؟ شكون يجي هنا يطوع يجي هنا باش اللي يشوفوا الاكسبيريونس؟ ولا انت قعدي هنا نقول لك شنو. فوالا مرحبا بك بسم الله. هذه كوراجوز. انا عباسي داك واش دايرين؟ انسبيري اكسبيري دي فوا نتوما تسكتوا. هو سي لو سون سي كوم سي راه كيف ستار تاع السبور والونترينور ديالو دائما تريسبيري نورمال. ديري اون غروند ريسبيراسيون انسبيراسيون اكسبيراسيون افيك دو سون باش حنا نوبسيرفيو ونعرفوا الديفو. فوالا روحي فور بلي فور. شوف لا كاش طراسي. زيدي انت خاطيك مسكينه انت هما لي زونسيون لي بارون شتو حبسي صح. شوف حتى يدك هنا على كرشك ويدك هنا على كاش طراسيك. عاودي زيدي. شكون راه يبوجي مع لا ريسبيراسيون؟ حسيت قلبي Non, mais on est en train de constater, j'avais constaté لاحظتوا باللي لا كاش طراسيك الخفه الصدري هو اللي يطلع. الوغ سي فو سي فو. يعطيك الصحة. لا برافو عليك ماشي راك عطيتينا ديمونستراسيون بلي كاع اللي راهم هنا يسبيريو كيما انت. داكور برافو تفضلي يعطيك الصحة برافو عليك. دونك كومون دو ريسبيري صاحبي وجه ضحكة كبيرة وجه. كومون دو ريسبيري جو مي هاك بوزيسيون بروفيل باش تشوفوني مليح. شوفها هاو صدري وهبط لي. La cage thoracique ne bouge pas, uniquement le ventre. شكون اللي يسبيري هكذا؟ قول يعطيني لي بروف. ميرسي بوكو يعطيك الصحة يعطيك الصحة ميرسي. شكون اللي يسبيري هكذا؟ لي بروف رابيدوس على بالكم حنا ليسونس تاعنا يبداو عند 9 تاع الصباح ل 5 تاع العشية. وي 2 جور 3 جور. لي ستودون دو بارتو دو الجيري يجوا عندنا هنا في لي سونتر ديفلوبمون بيرسونيل. راكم سامعين بهم؟ شو واحد سامع بالتنمية البشرية كل شيء. عندنا مزيان. نو ما جيتوش عندنا، جامي ما جيتو عندنا. معليش. عندنا واحد اخرين ماشي شاف عندنا. هما الجيري بارتو في الجيري كاين. معليش خلاص معليش صافي. تبعوني نعطيكم شكون اللي يسبيري بالطريقة الصحيحة. تبعوني. شكون عنده بيبي في الدار؟ ان بيبي في الدار تخي بيان. اليوم العشيه حطيه على ظهره او يسبيري روماركي واش يبوجي فيه. اسكو لا كاش طراسيك ولا لو فونتر جاي من عند ربي دوريجين حر اوفيسيال. مازال ما خربشوش واحد العباد او نقول لك كيفاش تخربشنا او على بالي حكايه مي المخ ما يسمعش. دونك باش نعطيكم لي بروف. لو بيبي اللي جا من عند ربي يسبيري بلو فونتر صح. لي زارمارسيو ولا مجموعه لي زارمارسيو. لي زارمارسيو كيكفو كاراتي تايكواندو جيدو ريكيدو كاع اللي يسبيريو من هنايا. تشي كي لي جابوني يعطيو تشي ولي شي يقول لك كي. هنا مركز الطاقه تاع توقف هكذايا. شوف ما كاينش اللي يحركك من لي كون بوكسور تاعهم لا فورس يجيبها من الارض تجوز هنا الكي باش تخرج. لا ريسبيراسيون يا جماعه جو فو جور
ان كرون جوار ريسبيراسيون، ان كرون اكتور ريسبيراسيون تاع الشعبي تاعنا اللي يغنيو كاع لا ريسبيراسيون، لي كرون تاع لوبيرا لا ريسبيراسيون. انا نبين لكم لي ميور تاع لو موند لا ريسبيراسيون. هذوك باش تقرا لا ريسبيراسيون، باش تعيش لا ريسبيراسيون، باش تكون عندك لا كرياتيفيتي لا ريسبيراسيون. ريسبيري بيان، نريسبيري بيان، نخدم في سطيف من الصباح لليل يعيطوا لي من 7 ل 7 يا كوتش معيش شنو؟ هاد الكلمه اللي كارتي عندك ما نعرفهاش انا، قد نعطيها من ديكسيونير. جو ريسبير تري بيان، جو مونج سيلمون، جو براتيك لا جيمناستيك، نعبد ربي، قلبي فيه التسامح والحب لكاع لي زالجيريان، كاع البشريه تاع العالم. منين يجيني عام؟ ومنين يجيني الميم المرض والعيا، منين يجوا؟ ما يجوش. العيا والمرض يروح لواحد مريض قلبه مسوس، ما يديرش سبور، ياكل نابورت كومون نابورت كوا، يرقد تاني نابورت كومون نابورت كوا، وما يعرفش يسبيري، سينو ما يتكافس. داكور؟ دونك كومون يسبيري سيرمون؟ تقولوا لي كيفاش تعلمتها؟ انا كنت كيما نتوما، حتى جاو هاد العلماء علمونا. دونك باش تجيبوا هاد لا ريسبيراسيون كوريكت، وكنت تسيبوها عندي في الفيديو تاعي في لاشين، تابليكيوها 1 مينوت كل ساعه. في كل ساعه ديروا اكزارسيس تاع دقيقه. اي اون كومونس دي ماتنون سيل فو بلي. عاودوا وقفوا باش تكون بلي فاسيل. وقفوا وفيت كوم موا، يد على لاكاج توراسيك ويد على لو فونتر. هاي بهذه الطريقه. واللي ينجح يقول لنا شوفوه. انا ما على باليش، ما نقدرش نشوفكم كاع يديك. هنا يدك هنا في لو فونتر ويدك في صدرك. فاتلو باسكو حيجيكم واحد الاحساس اللي يوصل هذاك الاحساس. نعطيكم ليكسبليكاسيون تاعو. فاتلو او موان دي فوا اليزي ان كروند ريسبيراسيون. فوالا واحد دوخه، زوج دوخه، 3 4 5. ريحوا تفضلوا. ميرسي بوكو. ريحوا. دوخه. سي ميساج من عقلك. حرام عليك، حرمتني هذه السنوات الكل من الاكسجين اللي خلق ربي كراطوي. يا اخي ماشي زيدتي هذا، سي با زيدتي، سي كراطوي. دونك افيك لو طون واش يقول ويليام جيمس سي لو بير دو لا بسيكولوجي مودرن. واش يقول لك؟ اسمعوا لي مليحه. يقول لك faites comme si, et avec le temps, cette nouvelle façon de respirer deviendra chez vous une seconde nature. Ou les bâillements, ça fait partie. Les bâillements, ça fait partie. تتأوبات مرحبا بها. داكور؟ مرحبا. ماشي ما نمشي لي تاب جيت قلت لي انا في القسم برا اخرج. انا نفرح لما نشوف الطلبه تاعي يتثاءبون. Vous savez pourquoi? Vous savez pourquoi? Parce que le bâillement, c'est la preuve que l'élève veut se concentrer, veut te suivre. Donc il a besoin d'absorber l'oxygène en plus. لما نتعبوا ناخذوا الاكسجين زياده. الشيوخ تاعنا والاطباء تاعنا والناس قاعدوا يقراو. قول لهم يجوا لاشين تاعي يتعلموا بزاف عفايس باش ما يضرموش الطلبه. داكور؟ تخي بيان. دونك بروميتي موا، بروميتي فو الدقيقه في كل ساعه. في كل ساعه دير دقيقه. جو فوز اسيور جو فو جور بلي انا في لي بروميي طون كتجيني الدوخه وما نعرفش. والله ابري 2 سيمين 3 سيمين d'entraînement sérieux, j'ai adopté cette nouvelle façon de respirer. الحمد لله. تسمى القديمه راحت وجات جديده. يخلينا نتغيروا، نحيو العادات السيئه ونكتسبوا العادات الايجابيه. سي بون متفقين؟ نجوزوا للماء. شيخ صحصيك. نعم. تسمى مسخطه
في الساعه. لا ديرها كيتنفسها كيعيشها بالتنفسات. بصح ليكزارسيس هاد اكزارسيس بوكوا اون لو في باش نقولوا للعقل الباطن. العقل الباطن يعس فينا باش نقولوا له باللي انا حابين نتوقفوا على الطريقه القديمه ونكتسبوا طريقه جديده. باسكو في الطريقه الجديده جو برومي نوعدكم، وهو التليفون تاعي عندكم بيرسونيل، عيطوا لي الا حبيتوا ونهضر معكم، نسيب لكم نوت ونقصر معكم، ولا ما جاوبتكش فيك انا نعاود نعيط لك من بعد، ممكن نكون خدام. جو برومي نوعدكم باللي التنفس الجديد والله غير عندكم انرجي جديده، عندكم تركيز جديد، عندكم كرياتيفيتي، تولي تحس روحك ميور، تحس روحك بلو كونسيون، تحس روحك كرياتيف. عندي واحد غير كيما جا جديد جابوه لي جديد قال لي يا كوتش، قال لي باسكو كيجيني في لاسيونس دابري يعطيني فيدباك، قلت له واش درتو كل لا سيمين؟ قال لي سمعنا كاع وانا فرحان. قال لي علاش يا كوتش؟ هو الفنادق نشنف ونضرب وزعفان. سي كراس ا سا با يونيكمون لا ريسبيراسيون، تو لو بروغرام. لو جون هدايا واسمو يونس با ابليكا كاع البروغرام. يونس جو لي باس لو بونجور باسكو تيليشارجي افاشين تاعي داكور معليش نحيهم كي تحبي نحيهم ما تخليش، قولي لي برك. دونك يا ناس شوفوا، نعطيها لكم بالعربيه وما نزيدش، نبحث الوقت باش نعطيكم الماكسيموم. افعل شيئا مختلفا تصل الى نتيجه مختلفه. نسالكم لو كان تبقاو كيما راكم، خلاص انا ما جيتش نعاود نخرج، انا ما جيتش ما تلاقيتوش بيا وتبقاو كيما راكم راضيين على انفسكم؟ صح. جا الكوتش عطانا مساعده، صافي بوتين بين عطيتكم كلش، ممكن غدوه يجي واحد خير مني يعطيكم خير مني. سؤال، انا نعطيكم عفايس نتوما طبقوهم ديسي اموا، كيفاش راح تولوا؟ سيرمون راح تولوا ميو خير. نقول لكم حاجه، شكون هو اللي يخدم على روحه باش يولي خير؟ نقول لكم شكون اللي يحب نفسه. اللي ما يحبش نفسه يخليها تروح لابوندونس. الماء لي جابوني ان فير دو شاك 2 زور. لي جابوني في الدار هو ومرته وولادو شاك 2 زور ان فير دو. وجعلنا من الماء كل شيء. الكرة الأرضية لي 2 تيار، le corps humain 80%, le cerveau humain 80%. الخضرة ماء، الفاكهة ماء. on n'a pas compris le message. قاعد تشرب لي في السموم، قاعد تشرب لي في الليموناد وفي الجون، قاعد تمساكري في روحك. عندي صحابي يخدموا بطلوا حبسوا، قال لي حاسب لي ربي عليهم يوم القيامة. لا سيتريك، الكولورون، لو سوكر اندستريال تاع الشلاوة، لو موفي كاليتي كاع لا موفيز كاليتي. تشرب البوازون، شاك ماتين تشرب بوازون، في كل فطور تشرب بوازون. نتسمع ما تحبش روحك. اللي يحب روحو قبل ما يدخل حاجه منها يسال نفسه هل هذه تنفعني ولا ما تنفعنيش؟ نستعرف به. واش تتبع لي زيتيديون تاع الباك، واش نقول لهم؟ نقول لهم يا خو ماكش حاب دير هديه، ماكش قادر دير هديه، معليش نعطيك عفسه واحده اخرى. شحال بقى من الباك؟ 40 يوم. يا خويا رانا في ستاج، الستاج اللي انا فيه ما كاينش الكازوز والجو. لا فين دي موند كي ما نشوفش كازوز والجو لا فين دي موند، سي با لا فين دي موند. عندي باك يا ناس، عندي باك، ناكل سينمون، نشرب الماء، ندير جيمناستيك، ندير العفايس هذو اللي تعلمتهم سيونس دو ريلاكساسيون، نعيط للسيبكونسيون، تحقق نتائج عجيبه. ان فير دو شاك 2 زور. دائما نمشيو معاكم نقرا لي روس، دائما نقرا معاهم لي روس، وبالعكس نحطوهم هنا باش يجينيهم. باسكو اون روسي عندك -20 -15 -10 ما تعطيش كاع. لو كان ما تهبطش معاك ما تشربش الماء، يعني بالهم اللي ما يشربش الماء ميم في المناطق البارده. يا ناس الماء ما عندوش علاقه بالدوغري تاع لا تمبيراتور، عنده علاقه بالكور هيومان. نو سافون بوزوان دو مو. عندك انا 18 متر نتاع الامعاء، يا لي سونتيفيك وراكم الامعاء الخليطه والدقيقه 18 متر. واش فيها الداخل؟ فيها سموم. شكون اللي يطويها؟ كي ما تشربش الماء شكون اللي يطويها؟ كيسوش اللي يطويها، يزيد يتقبها. والليران تاعك ليران، تعرفوا لي الدوله تاع ليران اذا ما كاش الماء معناتها كاين الحجر. واش فيك راك مليح خو، تدير روحك دير لوكا.
شويه فيقوا وحديكم. الحاجه الثالثه التغذيه الصحيه، الجلوكوز، التغذيه الصحيه هات من الاخر، خضر، فاكهه، مكسرات، يجمع كل مكسرات، كاوكاو، عفايس، هذوك الدنيا، الجوز لمن استطاع اليه سبيلا 400 كيلو. فوالا داكور. دونك زيت زيتون، زيت على تاع القبائل ما شاء الله لا كلاس، العسل الحر، الكسرة تاع الدار مطلوع طيبو تاع الدار، قول تاع الدار، قول تاع الدار، رد بالك من برا دعوة مرمك كاع، رد بالك من السيبيرات، رد بالك من كاركوتي، رد بالك من تشيزبرجر والمشاكل والمايونيز. أسوأ ما اخترعت البشرية المايونيز والنيتيلا، كراف، مايونيز والنيتيلا سي كاتاستروفيك ضد البشرية. الوماس تقول لكم الوماس سي با دو لا نوتير سان، قالتها لكم سبحان الله. حفيقوا اتهلا في روحك، هاو باينه غير في الكولور تاع وجهك على بالك، انتيا وهو ماشي غير هو، غير هنا باينه في الكولور تاع الوجه، تاكل بيان تولي بور خويا، ولا عندك خدودك حموره يا ناتورال سون ماكياج، ناتورال نضمن لك لا بوتي فيك. سبحان الله العلي العظيم. خطيره. هذه خطيرة، تعال اش نهضروا عليها، وما بحضورنا في استرعين الناس نهضروا عليها. الحين وصلنا لزتريبا، احنا بشر، واش عندنا هنا؟ عندنا قلب، سبحان الله كان عقل هنا. دونك يا جماعه نقول لكم عفايس هنا مهمين لا نيروسيونس، انا حنا نعطيو نيروسيونس، اسمع نيروسيونس، حنا عندنا القلب راهو هنا بوان لالين بوان بار. واش اكتشفنا؟ اكتشفنا باللي في لو سيرفو هيومان كاين ان سيركوي نورونال ايموسيونال. اكتشفوا لي زاميريكان اترافير لو ريشيرش تاع لي نيورو سيانتيفيك. واش اكتشفوا؟ واحد القردة إنسان جابت جيمو، جابت جيمو، تبعوني. واحد هذيك لا سيرج، لا مامان سيرج، خلاو لها وليدها واحد معاها هنا دون سون ميليو ناتورال، في البيئة تاعها طبيعية، حشيش كورت الدنيا نورمال. لو دوزيام داوه منا، داوه دون زين سال 5 étoiles sophistiqué. الكراسون والمواكب والبلازما والدوش والسيشوار والماساج و تو سا. هذه اكسبيريونس تبعوني، يتبعوا فهم. ابري 3 mois لو سانج افيك سا مامان في ميليو ناتورال نورمال خو، يتعلق يدير في الطوايش، يتقلب ياكل في البلد. هذا مرض، هذا مرض. عنده دكتور حطه مرض، وعنده دكتور عنده اطباء جايك. ابري 6 mois هذا كبر. اسمع هذا واش صرالو؟ إلي مور، مات. Déduction quoi? On peut mourir quand on n'a pas notre besoin émotionnel. لما ما نديش الاحتياج العاطفي من عند والديا نقدر نموت، نقدر ندبرس، نقدر نمرض، نقدر نحزن طول حياتي، نقدر نولي عندي عقد نفسيه، نقدر نتبلوكا، نقدر. العاطفه تاع الوالدين بلا مزيتهم لازم يعطيونا العاطفه. واللي تجي وعكا ما قريتش عنقي وبوسي ماشي مون بوتي مون جدام اي لوف يو بالعربيه وممكن بالقبائليه. نحبك يا وليدي، واش تحب ندير لك، واش نجيب لك، ومن بعد تقول لها ماما هواش هذه كاع الرجال قرا. لا ما نحوسش على القرايه، حوس عليك انت وانت تقول فيها. Vous savez pourquoi؟ زين نعطيكم السبب. وقولوا لوالديكم يشوفوا لي كونفيرونس تاوعي اللي درتهم لي بارون. كي تلاقى مع لي بارون عندي ما نقول في لا تلفزيون في لا راديو في لي كونفيرونس
ونهضروا علميا. بكي كنت نهضر معاهم سون سيونس يقولوا لي هدايا والثقافه والدين العادات والتقاليد. دوك كنهضر معاهم بلا نورو-سيونس. واش تقول نورو-سيونس؟ Chacun de nous a besoin d'ocytocine. هرمون اوسيتوسين. اش فاو عليه؟ هرمون اوسيتوسين. احنا نعطيكم معلومه خطيره. جو جور دوك احنا نعطيكم معلومه خطيره. ليكم وخالتكم الصغار. اليوم تروحوا لوالديكم عندي هضره معاك. اليوم عندي هضره معاك. النيوروسيونس تقول لازم تعطيني الاوسيتوسين. وعلاش كتحل الاوسيتوسين دائما؟ وتقول لي pourquoi ça va pas, ça marche pas dans tes études. لا دبلوماتيكمون بالحنانه بلاتي احسن. برك انا جو سوي امبورتي عندك العب برافو عندك العب. لازم بلاتي احسن تصغار. قول له شوف l'ocytocine شوف لي بارون لما يمدوا لامور لا بيانفيونس l'empathie l'encouragement la gentillesse يمدوا لولادهم نيمبورت كيل اج. انا ما تحتاج على بالك كاع كيما رانا واش يصرا فيا واش يصرا فيكم. هرمون اوسيتوسين كاستيون. هرمون اوسيتوسين هذا يساوي كوا؟ لا ريبونس شوك. لا ريبونس اللي فريمون شوكاتني. لوسيتوسين يقولوا لي نيرو سيونتيفيك هو تاع l'apprentissage avec plaisir وهو تاع لا ميموار. ميموار اوسيتوسين هو اللي يتحكم في لابرونتيساج افيك بليزير ويتحكم في لا ميموار. دونك لا ميموار مضروبه عند لي زيلاف تاعنا سببها شكون؟ لي بارون. البليزير اللي ما كانش في القرايه لي بارون. سي بور سا جو لور دي انا نشوفوا فيا نسمعوا la réussite scolaire de nos enfants passe par une réconciliation avec nos parents. النجاح والامتياز الدراسي يمر عبر علاقة إيجابية ومصالحة بيننا وبين الوالدين. نهار اللي نولوا مع الوالدين اون هارموني متحابين متفاهمين كوم دي زامي سو جور لا القراية نلعب بها ونجونكلي بها. D'accord? Est-ce que vous êtes d'accord? Oui. Oui. Enlève-moi la main. Est-ce que vous êtes d'accord? Oui. Bravo. Très bien. تقدر فيها جمعية اوسيتوسين. وي كيفاش يديروا؟ يجوا عند الكوتش. Le coach, qu'est-ce qu'il fait? Pas que le coach, كاين لي psychologues, كاين لي كوتش, كاين دي فورماتور, كاين الخاد, كاين العم. اللي يعرف يلعب هذا الرول تبعيني اللي يعرف يلعب هذا الرول لا بيرسون كونسيرني تبدا تحوس. دوكا كاين الانترنت. انا جو مونك دو بارون جو مونك دوسيتوسين. وين نلقاه شي زين بيرسون امباتيك بيانفيونت انكوراجونت ايمونت اللي توقف معايا تعرف تهضر معايا تفهمني. اي بوركو اون اكزيست نو بوركو هذا لو ميتي جا هذا فيه ماستر ومشي حنا جبنا في الجيري بداو لاميريك. لو كان ماشي هذا لو ميتي لاميريك ماشي لاميريك. Je te jure, c'est une petite recherche. Je vous jure que les grandes puissances mondiales, c'est grâce au coaching personnel et familial qui sont devenus أقوياء. On peut pas, ما تقدرش يكون عندك مجتمع راقي والعلاقة في الداخل واش سوداء كحلة فيها الحقد والبغض والكراهية والعكيس والنقد والمقارنة والسبان وسوء الظن. سي با بوسيبل. الآن en Amérique ونسافر في الامريكان عندي بزاف فاميليا في الامريكان كي يجوا في الصيف نديروا الفطور نتعشاو معاهم نشوف ولادهم نلقى ولادهم نسقسيهم هما عايشين بلقنا خويا هربوا علينا هما في الابتدائي عرفوا واش يقراو واحد الايه موجوده في القران ولئن شكرتم لازيدنكم. واو سكي لوا يتعلموا في البريمير لا دو لا غراتيتود باسكو تو سي ما في. إذا كتنوض الصباح ما تقوليش الحمد لله جا ان كور سان، الحمد لله جا ان فيزاج سان، الحمد لله جا ان مونطال سان، الحمد لله عندي ميم بو دارجون، عندي 10 دينار دون لا بوش، الحمد لله عندي ان سياج بيداغوجيك دون ان ليسي ولا يونيفرسيتي، الحمد لله جي دي بارون، الحمد لله عندنا دار ماناش في خيمه. مع الوقت يروحوا لك لي زعما كيف
فهموها. ربي دير لوا دون سيت يونيفير، كل ما تشكر ربي يزيد لك وترتاح، تبرى الداخل، تبرى. على بالكم سمعوني مليح، بزاف حوايج باش نقدر نقول لكم بزاف حوايج اليوم باسكو الوقت ما يسمحش، وماذا بيا نخلي لكم لابارول. اسمعوا هذه ثاني مهمه بزاف خطيره. votre langage crée votre réalité. الكلام اللي يخرج من فمكم يخلق الواقع اللي راكم عايشينه. اذا كنت من الناس اللي نوضوا الصباح مروبل مهاوش وحاب تضارب وتسب ومشنف وجي با فان جو برون با لا دو بتي ديجوني ما ناكلش انا، خلوني تروكي لازم نعود الكودرون سينما سويسيد بتي فو، هذا هو سويسيد بتي فو. Par contre, واحد اخر كيفاش ينوض الحمد لله، او جي نوفيل شانس، او سي بيان سي بيان، راني فرحان، جو سي انكور اون في، جو سي انكور اون في، جو سي انكور اون في، جو سي انكور اون في. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. اتيتيود بوزيتيف، اتيتيود بوزيتيف. جي فان، راني فرحان، جو مونج، مش كاين في الدار جو مونج، تعيطنا حبيت نبوس العيده، جبتها ماما روح يا وليدي، الله يفتح عليك والله يقريك والله ينجحك، ادعيه تروح عند لونسينيون، السلام عليكم صباح الخير، يهديك خو تعيش لا كلاس، تولوا كاع ديكاجي وينرجي بوزيتيف. كيفاش تولي الجيري؟ عمرك في الجابون واش داروا؟ في الجابون واش داروا؟ لي بورت اوتوماتيك، والله ما يتحدوك وما تضحكش معاهم. في الأندلسي، في الألمان، في الأمريكان، بارتو، في كندا، دير صغار. مامون جو سوي كابابل، واحد الطفل يتكلم يدير في الاسكالي اوتوماتيك، قال له شكون ماما سيل تو بلي، جو سوي كابابل. في كندا عندهم هاد العفسه، جو سوي كابابل. الصغار كاع يطيح يتكرفص، لاسمون ما توش با، خليني. انا في الجزائر 18 سنه 2 متر دور مازال تقوت فيه. ساعات كيجيو عندي الدار نقول له خويا واسمك، هي تجاوب نخسر فيها مدام سكتيك هو شحال في عمرك تجاوب هي شنو هذا اطلق، وانا نقول لها مدام سيتو بلي مسيو خلي وليدك يجي وحده يروح وحده، كاين طراموي كاين خاف عليه هذه تربيه هذه يرحم باباك. وشنو هذا؟ دوك تلقى واحد خويا طلق العصفور من القفص، خليه يطير نورمال، يطيح وينوض خويا، يطيح 20 مره ينوض في 21، يطيح 1000 مره ينوض في 1000 واحد، ربي يحفظو ويسلو، عطيه على صالحه وخليه داكور. هيا تخي بيان العاطفه، شوف اش قال هات من الاخر. ديجا عندي دو بتي فيديو درتهم في البرج مع واحد لي جون تمايا، درنا واحد الكود سميناه فافوفي. عندك فافوفي 1 وفافوفي 2 راه في الفلاشير. واش حاب يقول فافوفي؟ شوف دركا هذا tu me laisses tranquille. دركا كونسونطراسيون باك، جو مو كونسونطر سو لو باك. ودركا اللي يجي يقول لك يا بنتي، اللي يجي يقول لك من هذوك الدراري ويا جون اللي يجي تقول لك من هذوك البنات باللي يحبني اسمعني سي دو خلطي، سي دو خلطي، اسمعني مليح اسمع. في هذا لو مومون ما كان من حبك ما تحبني، في هذا لو مومون كان التركيز على المستقبل تاعك. يا بنتي غادي كات في سمحي روحك اقرا يكون اكسيلون، غدوه يديروا لاشين عندك يا دير لاشين يديمونديو سيبو بلي بالرونديفو ماتنو والو ما كاش. وانت يا جون ما تخليهاش جونغلي بيك يا صاحبي والدوخ. واش كنت بناتي انا توصلوا للجامعه نفتح البارابول كافتي يساعدك سي بون، نعملوا ان ميساج نعمل لك ان ميساج ونتلاقاو كيما يحب ربي وكيما تحب الفاميليا كيما يحب المجتمع نتاعنا يدخل بالبال داكور. لونيفرسيتي ماتنو
maintenant opération spéciale واش هي الباك avec une très bonne moyenne. Très bien. Passons à autre chose. دونك هذوك لي زيليمون اللي شفناهم باش عقلك يكون في صحه جيده، يكون بيان، يكون اونفور. دونك باش عقلك يولي توربو، باش عقلك يولي بويسون، كيسكو دوا فير؟ عاودوا وقفوا. شوفوا هاد لي زيكزارسيس واسمهم اونغلي سيبون في جوجل واسمهم برين جيم. Ça veut dire quoi برين جيم؟ يعطيك الصحة وجيم جيمناستيك. جيمناستيك دو سيرفو. شكون اللي اخترعهم؟ بول دينيزم en 1986. Le président des États-Unis عطاله médaille d'honneur nationale على جال هاد لي زيكزارسيس. هاد لي زيكزارسيس خلاو لي étudiants américains يكونكورونسيو لي étudiants japonais dans le domaine de la créativité. Je vous jure. شوفوا درنا هاد لي زيكزارسيس في واحد لا فورماسيون. انا ما عنديش لو ماتيريال، عندي ماتيريال بصح جي با اسي دارجون باش نشري كاع الماتيريال كي اكزيست في هذا الدومين غالي. عندنا واحد الماتيريال يشبه لهذا يقيس لينيرجي هيومان والله افيك دي فويون لومينو دو دوغري. تحط يدك تعرف الانرجي اللي عندك الان. ابري افوا في سي زيكزارسيس الانرجي تطلع والله تطلع. بون ما عندناش ماتيريال مي عندكم قلوبكم عندكم احساسكم فو سافي لو ريسونتير. ابخي سي زيكزارسيس لو كان نديروهم بالطريقه الصحيحه فوزالي روماركي بلي العشيه تاع اليوم كي تروحوا للدار تروحوا اون فورم، تروحوا بيان، تروحوا كونسونطري، قادر تخدم حتى 11 ونص تاع الليل. داكور؟ هيا الي زون فالي فاس. لو بروميي اكزارسيس ما كاين ما راهو غايب كي تكونوا على ميزون. Le premier exercice, c'est boire un verre d'eau. Ça, très bien. Classe, le verre d'eau. Deuxième exercice. Appuyez la main droite sur la main gauche. Avec toutes vos forces. Avec toutes vos forces. Vibrez les épaules. Les épaules, elles vibrent. Avec toutes vos forces. Allez, allez, appuyez. Pendant 10 secondes. Respiration. Respiration. Respiration, respiration, respiration. Allez, fort, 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 fort. Relâchez, relâchez, relâchez. Hop, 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 relâchez, relâchez. Très bien, très bien. Voilà, c'est bon. Troisième exercice. Donc, l'étirement. Le contraire de le deuxième. L'étirement. Avec toutes vos forces. Force, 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 force. Fort. Respirez, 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 respirez. Pendant 10 secondes, pas 10 secondes, pas 10 secondes. Allez, je vais bien. وخسروا الفوق ما تخسروش لتحت. اللي يخسروا لتحت كاين لا ديبريم، لتحت كاين راحه شكون لا سانتي، كاين كرنوات، كاين فيران تحت. وخسروا الفوق كاين لي زيطوال، الفوق كاين لي زيطوال، كاين لا لوميير، كاين السوليل، كاين فوريف كي فون سي رياليزي. وخسروا الفوق. برافو، تري بيان. ريلاشي ريلاشي ريلاشي. relâchez, relâchez bien, relâchez bien, relâchez bien. Donc الانام كونيكسيون ماشي مع فيسبوك، كونيكسيون مع عقليه. هيميسفير دروا غوش سيونتيفيك وراكم. هيميسفير دروا تي غوش هذا. ابوي موديري، دخل متوسط. هذا فوالا ركز بيان. سكنا لي بوني بالك على لي بوني. فوالا افتح بيان هنا لي بوني يتفتحوا. تري بيان صدرك يتفتح. ونوصل الفوق. نشوف لي راف تاوعي بلي انا كابابل قادر انا نروح بعيد. كاش اللي كان والو خو فيها الباك هذيك كل الموين. تري بيان. ريلاشي. صح. هذا اللي ان بو كومبليكي. ديروا شويه اللي تساع برك شوفوا. كيف درنا شويه هكذا. لا جامب كورش لا جامب دروات. هكذا. جامب كورش لا دروات. لا كورش على دروات. لا كورش على دروات. لا سي بون. شوفوا معايا. لا كورش على دروات. لا كورش على دروات. وقف عليهم في زوج. لا كورش على دروات. هكذا جيست دو كور هكذا اون باراليل. ديروا معايا هكا. شوف. هاني شوفي معايا. هكذا هوب بواني. انسبيري. اكسبيري. هيا 10 fois. Allez-y, faites-le. وما تحسوا بالنتائج والبينيفيس. Faites-le. Inspirez. Expirez. هيا. Sérieux. ما تديني يسا تحوس غير على الترينينغ، تحوس غير على البير، تحوس غير على الشاب. سبور كيفاه. داكور تري بيان. نقدروا نديروا كوموندير بالمية. نقدروا هكذا شويه كوموندير. فوالا تري بيان. تبعوا معايا
وصلنا لافون ديرني هما 7 اكزرسيس لافون ديرني تسيبوهم في الفيديو تاوعيه تدخلوا لاشين تسيبوهم في الفيديو هوب بحال هكا هوب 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 Le dernier exercice, croisement, les talons مع les mains, croisement, voilà. Bravo, c'est ce qu'on a fait. C'est bon? Très bien. حسب اللي très bien. شوف معايا فيها ما فيهاش وش قالوا لي فوق تبعني وش قالوا لي فوق اولي فوق تعرفوه créateur dans la voiture forte. Oh, il est où? Le créateur. Soit vous dites, je suis capable de le faire. Ou bien vous dites, je ne suis pas capable de le faire. Dans les deux cas, vous avez raison. Soit تقول أنا قادر ندير هذيك الحاجة، ولا تقول مانيش قادر ندير هذيك الحاجة. في كلتا الحالتين عندك الحق. عقلك يصدقك. انت اللي ديسيدي عقلك يصدقك لانه لا يميز بين الحقيقه والخيال وعلى هذه تقول الصباح تقول راح نجوز نجوري فور ولا تقول الصباح راح نجوز نجوري ديزاغريابل عندك الحق تدي واش قلت فوتر لونغاج كري فوتر رياليتي باذن الرحمن داكور هادو المبادئ الخمسه شفاو عليهم مليح عقليه عطيتكم عقليه جديده واش عطيتكم مقبله أعطيتكم العناصر باش عقلك يكون في صحة جيدة. أعطيتكم برينجين باش عقلك يولي تيربو. ودوك راح نعطيك واحد الأفكار باش تخمم بطريقة صحيحة. وكاين أفكار أخرى لا أدعي أنني مديت لكم كل شيء jamais de la vie. Ce n'est qu'une partie de la vérité. Ce n'est qu'une partie de la science. اعرف نفسك تصبح ما تشاء. يا جماعة en français mieux se connaître pour mieux réussir. كي تغزر معك في المرايا واش تشوف؟ واش تشوف؟ بصح شكون انا؟ اسكو انا كبير ولا انا صغير؟ اسكو انا ان موا افيك ماجيسكول ان موا توت اوبسيون افيك ماجيسكول شايفين؟ ولا سبوندار نورمال ان موا نورمال كاين عندكم كاين ما يقدرش يشوف في المرايا داكور حنا عندنا واحد العفايس دوك نديروهم اونصومبل قدام المرايا كاين بزاف ناس ما يديروهمش باسكو ليستيم دو سوا تاعو الارض تكركب في الارض فابل سون ليستيم دو سوا اي فابل اي كان ليستيم دو سوا فابل لا كونفيونس تاعو الي بافوي اي نبورا ما يقدر يدير والو في حياته دونك مي سكونات نقولها لكم من الاخر انا اعظم معجزه في هذا الكون خلقني ربي عطاني عقل اكستراوردينار لي روس لي شينوا لي زاميريكان مجتمعين باش يصيبوا السبب تاعو ما صابوش محيرين والله انا في نفخه من روح الله شحال واعره هذه صح ولا لا؟ انا خليفه الله في الارض انا عندي 100 مليار دو نورون في عقلي سهله حاجه عظيمه يا ما كنتش على بالي يا اخو دونك انا قادر ندير العجب ياك فوالا مهمه جدا قناعه تصور جديد على نفسك عقلك يصدقك لانه لا يميز بين الحقيقه والخيال حنا عندنا واحد التكنيك نديروها انت عقلك تغمض عينك وتتخيل بنحبط للصحراء وتحطهم بان وراك في الرمل والسخانه ورا ما في اوت والوحده تاع النهار فتحت الغمار تاع الطوموبيل ما كاينش الماء وحكمك العطش راك تخيل لا بوندون الخيال بوندون سيت سيونس تعطش ولا ما تعطش باسكو العقل لا يميز بين الحقيقه والخيال صح مادام العقل لا يميز بين الحقيقه والخيال نقدر
ايجابيه، نجوز عفايس ملاح العقلي اللي يفيدوني في حياتي. صح ولا لا؟ تري بيان. ركز فيما تريد ولا تركز فيما لا تريد. كنت كي نروح للتلاميذ في الجامعات تقول واش راكم تحبوا؟ ما نخسروش في الباك. واش راكم حابين؟ ما نولوش فقراء. واش رانا حابين؟ ما نولوش مرضى. هذا واش تركزوا عليه. اما راح يصرى ما راح يصرى. دوك فاش نركز؟ نجيب الباك، نعيش صحيح، نعيش مرفه، نعيش سعيد. ما تركز عليه تحصل عليه. الحاجه اللي تكونسونطري عليها تديها، توصل ليها. وقولوا لوالديكم او يقول لكم الكوتش، ما تزيدوش تقولوا لولادكم الصغار ما تكيفش الدخان، ولي تكيف الدخان ماشي مليح. البابا اللي يدير هكا قولوا لي ركز فيما يريد ولا ركز فيما لا يريد. ركز فيما لا يريد. دونك هما لي بروغرام الطفل باش تكيف الدخان، ولا تقولوا وليدو بالك تكذب، الكتاب ماشي مليح على الله. يا خو هذا واش عندك نتايا؟ عندك غير الدخان والكذب والسرقه. يا رجل هضر معاه بوزيتيف. يا الناس غيروا اللغه تاعكم، غيروا اللغه لان اللغه تخلق الواقع، لان اللغه تعبر عن الفكر، لان اللغه تعبر عن الشخصيه، لان اللغه تجلب النتائج اللي نعيشوها في الواقع. داكور؟ انت واحد مريض في المستشفى، تروح انت قدام الطاقه وزعما شغل انت ما على بالكش بلي راك تما، وهو ما على بالوش بلي راك عند الطاقه او قاعد هو مريض. انت توقف له عند الطاقه وتقول، هو يسمع وتقول ما تلاقيت صباح مع البروفيسور قال لي بلادك السيد هذاك اللي جاب الولايه الفلانيه ما قالوش يا مات ويموت. والله العظيم غير يموت ديسي كالكو جور يموت. صرات الكونترا. شو الكونترا؟ توقف عند الطاقه هذاك واش قال لي البروفيسور؟ هو ما قال له والو، قال لي بلي سي بون ديسي 15 جور يفاس ريتابلير ولاباس عليه وبدا تبان عليه الصحه وبدا يتحسن. بوزيتيف. لو ديسكور يعطيك ليسبوار. انت شايف لا كيليزون انتيريور اترافير لي ديسكور، اترافير فوتر ديسكور انتيريور، لو ديالوج انتيريور. كاع عندكم صوت داخلي يتكلم معاكم، صح ولا لا؟ اذا راه يهضر معاك بوزيتيف صفق له وفرح عليه وقول مبروك عليا. اذا راه يهضر معاك نيجاتيف ستوب، حبس. سي موا كي كوموند، سي موا كي ديريج ما في. ستوب باستا بركات ديلي ديسيبلين. ما تخلوا حتى واحد يدينيغريكم، ما تخلوا حتى واحد يطيح لكم قيمتكم، ما تخلوا حتى واحد يتمعكس بكم. وانتم تاني ما تمدوش المصير تاعكم والشخصيه تاعكم لواحد ولا وحده يلعبوا بها. جامي. انت حر، انت سيد نفسك، انت شخصيه مستقله، انت اعظم مخلوق خلقه ربي. انت قادر تسير حياتك، قادر تكون سعيد اورو افيك اون ديسيزيون انترن. قولوا لي السعاده نصيبها برا ولا داخل؟ السعاده راهي في لي فواتور، السعاده راهي في الحطات، السعاده راهي في الماكله، السعاده راهي في الدراهم. راح نجاوبك. السعاده في الدراهم؟ السعاده الشعور نو سيتي مويان بور افوار موان دو سوسي سي تو. ما راهيش في الدراهم. اما كومون تو اكسبليك لي ملياردير كي سو سويسيد؟ كومون تو اكسبليك انت لي ملياردير اللي يرقدوا بالكاشيات في الليل بينما ذاك الفقير كلا خبز وبصل وزيت الزيتون راه راقد لا كلاس ويغني، راقد ويغني. دونك السعاده سي اون ديسيزيون انترن، شعور داخلي. تقدر تكون سعيد وما عندك والو في المتاع الدنيا هذه، بصح سعيد. واحد يكون سعيد يجري ويسعى وياخذ بالاسباب باش يحسن حياته علميا ماديا يا اوتر شوز. النجاح ليس مجرد فعل بل هو عاده. الجماعه اللي يحبوا يقراو غير في المناسبات عيانه هذه. النجاح عاده سيتي نابيتود. اللي يحب ينجح في الباك يبدا من سبتمبر. كانت عنده اكسيدون ما قدرش، معليش لازم يبدا لو بلو بوسيبل باش تولي عنده عاده. كي تولي عاده تحقق له النجاح. انما تتدرب عليه سيشكل جزءا اضافيا في شخصيتك. كل حاجه تتعلمها معايا، معلومات ولا مهارات ولا قناعات، تزيد في كل ما تزيدش. لو باكاج سانتيفيك كولتورال يا سوسيال. دوك اللي انت عندي عفايس، انت كيفاش كنت من قبل؟ قبل ما تلاقى معايا ومن بعد تلاقى مع واحد خير مني، ومن بعد تلاقى مع واحد خير من هذاك اللي خير مني، اي انسي تسويت. هذه هي الحياه. كل واحد تدي من عنده ليكسيلونس وانت وين ديرها، تسكنها في نفسك، تلصقها في روحك، ترجعها عادات عندك وقناعات، قيمتك تزيد وقدرك يزيد وتولي تجيب الدراهم فاسيلمون.
لما تكون معمر بلي كاليتي بيرسونيل بيرفكت اكسيلون اكزومبلار تري بيان. انسويت واش عندنا؟ مهارات التركيز. تري بيان تري بيان مهارات التركيز. شوف معايا واش نقول هنا؟ اقرا لي اسباب عدم التركيز. الاولى واش هي؟ اهداف واضحه. يا لي باشوني ننصحكم وزيدوا روحوا لاشين تاعي سيبوا واحد الفيديو نتكلم فيهم عن الخطه والرساله والرؤيه. شاك باشوني تلاقى معايا سواء في الكوتشينغ سكولار ولا هكذا في المحاضرات كي تدخل لدارو الشومبرا تاعو ما عندوش شومبرا في الكوان تاعو في الكوان او الكوان تاعو هنا لولي تاعو سيب هنا واش كاين بوستر تاع لو باشوني. سي ان بوستر ان بيتي بوستر افيك لي موان دو بور ان بوستر واش فيه التصويره تاعي فيه التصويره تاع الجامعه اللي حاب ندخل ليها واش فيه دي فراس بوزيتيف اون كولور نرقد عليه ونوض عليه الصباح. جو جور بريس لي دارها جاكي شان دارها جيت لي دارها. عندنا لي بلان عندهم لي ميموار انتم تقراو تقراو تعرفوا واش انا نقول لكم. قراو لي ميموار تاع لي كرون في هذا العالم يخلي كرون تاع العالم يخلي لي ميموار مذكرات. كي تقرا مذكرات تقول انت كاين طون سكري كيفاش وصلت وليت باباها ملياردير في هذا الدومين ولا واحد اخر. كان عنده بوستر ماشي تروح تعلق لي بوستر تاع رونالدو ولا هو دار التاويل وانت تتبعت له الانرجي. هو دار التاويل بمليار انت قعد لتحت ودير لي رونالدو ميسي انا ولا توم كروز ولا وصلنا هذيك انجلينا جولي يعني ولا ما يعرفش شكون ولا شارون شارون ستون. دونك اتونسيون البوستر يا جماعه كل واحد فيكم يدير بوستر ولي فراس اللي نديرهم هنايا راني هنا موجود سواء تبعت لي في الماسنجر ولا تبعت لي في الفيسبوك ولا تعيط لي بالتليفون نعاونك باش دير دي فراز هنا بوزيتيف انا نعاونك ياك سي با المومون. كي تخدمها وتوجدها قال كوتش راح نديرها لا فراز اسكو لي جوست فاش تقدر دير فراز مهلوكه ما على بالكمش نعاونك باش نصحح لك لا فراز وديرها هنا اون كولور بالفكر. والله غير هذه مهمه جدا في النجاح. واش كاين؟ الاهداف. واش هي الاهداف؟ الاهداف تاعك مكتوبه ما تشوفنيش عند الباك ما تشوفش عند نيفك باسكو انت اكبر من الباك انت اكبر من الباك. الباك صغير باسكو ابري الباك كاين ليسونس كاين الماستر كاين الدكتوراه كاين ليترونجي كاين لي ميتي ناسيونال. شوف روحك كبير شوف روحك كبير باسكو الباك صح صغير. لي مويان اللي عندك ولي بوسيبيليتي ولي كاباسيتي اكبر من الباك 1000 فوا. داكور شوف روحك بهذه الطريقه تولي تشوف الباك صغير وتنجح. وزيد نروح نرجع على فيديو تاعي باش نكسبليكي لك كيفاش تكتب الاهداف كيفاش ترسم الاهداف. يهلك فيه هذا باسكو انا عرقان قلت له ولا قول لي قلت لي هنا تيلي كوموندي ما نحن الحاليه شوف لي عليها. داكور نوري لك المنهجيه ترسم بها الاهداف باسون اوتر شوز. الاستذكار في مكان مناسب. كيف تقعد تلفزيون قدام البلازما لا ميزيك والسمارت فون هنا الفيسبوك لي نوتيفيكاسيون ولي جو قدامك مانيش عارف المواكل سي با سيريو. لازم البلاصه اللي ريفيزي فيها تكون فريمون بلاصه تاع قرايه ياك ويقولوا فيها لونكراج. عمركم كاين حاجه اسمها لونكراج على بالكم لا كونسونطراسيون التركيز. لا كونسونطراسيون كيما ديكولاج دان افيون. شوفوا لافيون ديكولي هكذا حتى تطلع الفوق ومن بعد ستابيليزا صح ولا لا؟ لا كونسونطراسيون هكذا. نتوما كي تكونوا هنا اللي تابسوربيو مليح المعلومات وتحلوا مليح التمارين تبعوني في البلاصه اللي انت موالف فيها وفريمون صح تنسيتيك على لا كونسونطراسيون. بصح ملي كان زعما يعيطوا لك التليفون شيت ليب انت نوتيفيكاسيون شيت ليب تنوض تاكل شيت ليب عيطت لك صاحبتك شيت ليب عيط لك لا سي با كوم سا. ومن بعد تعاود كيفاش تعاود تيكولي من جديد سي اون بيرد دو طون. واش هو اللي يكره الانسان؟ دونك لو كان تخيلوا بلاصه سبيسيال كيما هذه هاك ما فيها والو فيها غير البيرو دي بابيي دي ستيل وكذا والبوستر تاعي مقبلني ليه هنا الكرسي ما على بالي بحتى واحد
نعطوا الجيري الباك تاعي البروجي تاعي دوك نقعد في الكرسي فاسيلمون نطلع الفوق بصح كون نقعد نبدل في البلايص اشاك فوا جو دوا ديكولي دو نوفو داكور حبسوا لنا هذا يا جماعه دي بروجي التريسيتي تاعو شوفوا التليفون عبدو واش كاين هنا هذه هنا ما نعرفوش شكون بصح زين يعطيك الصحة زيد الحلويات بون بلوس صحة دونك باسون اوتر شوز عدم حب الطالب لبعض المواد جو سي كو صح كاين ولا ما كانش صح كاسكو واش دير احكم هذيك الماده وغزر فيها دونك انا ما نحبكش دونك احكي معاها ما نحبكش مع الماده اللي ما تحبيهاش ما نحبكش مانيش حاب نقراك بصح السنه انا انسان انتيليجون انا واعي انا حاب ندير اون بون مايون في الباك تاعي تسمى انت راكي تجيني على بالك دونك سي دو مون انتيري من مصلحتي انني نقراك معليش عجل المصلحه تاعي نقراك تمد سبب مقنع لعقلك باش يتموتيفا باش يقرا هذيك الماده قولوا لي وعلاش موتيفاسيون تي حنا موتيفاسيون انا لازم نكون موتيفي قدام الماده اللي ما نحبهاش واش نواسي ها انا كوبي هنا واش بقى لي هنا موتيف وهنا واش تحب تقول الكلمه هذه دوني ان موتيف ا فوتر اكسيون donner un motif à votre action. Et quand on dit motif, ça veut dire élément intellectuel, élément mental. نقنع روحي في عقلي نجوز لاكسيون. سي كوم سا كون دوفيان موتيفي. وكاين عفسه واحده اخرى هذه يديروها مع الماده ها؟ قنع يعطيك الصحه. اون لاش فاسيلمون، اون ابوندون فاسيلمون. كيفاش؟ ما ابوندونيوش. تري بيان. راح نعطيها لكم à la fin de cette séance. Après les questions, donc نفتح la partie تاع les questions و à la fin راح نديروا les affirmations positives. صدقني بالله اللي يديرهم غير حياته تبدل 180 دوغري. تبع لي هذيك العفسه شفناها يعني حنا نعطيكم لي كيسيون كمل هذه بركه. وشنو هذا؟ استذكارتيسم يا صاحبي هذا معنا هكا قاعد هذا سلمي ساكت ساكت قاعد ولا راك تحلم ولا راك تخمم احضر اكسيوني ديجا سلم على الكايي سلم عليه سلمي عليه وضحكي معاه وقولي بسم الله وجو سوي اون فورم وانكراج وتنفسات والماء قدامك ياك الميوزيك تاوعي نعطيكم بالمناسبه نعطيكم نسميه كريم وكريم صافا عمو كريم وي جو بريفير كوتش يعطيك الصحه اللي تاع عمو بصح جو بريفير كوتش دونك لي ميوزيك اللي نعطيكم جو جور جو فو ديفي لا تصيبوهم غراتوي في الانترنت ما تصيبوهمش باش نديفيزو دولار اورو دولار مي جو لي دون ها اي فو بوفي با لي تيليشارجي في الانترنت كيفاش دير اتصلي بيا هذا المكان سي تو كاين لي ريزو طاف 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 يخي خفاف يجوزو فاسيلمون في الماسنجر داكور مرحبا شوف فكرتيني باش نعطيكم لا بريوريتي باسكو حنا لي زانيتاسيون عندي 10 ملي زانيتاسيون في الميساج تاعكم اعطوني ان انديس بلي نتوما تاع هنا تاع ليكول شوف اتفقوا على ان انديس عادل يحط لي عادل البريوريتي داكور سي بون سي بون تبعوا معايا شفنا هذه لازم لومبيونس يرحم باباكم جاوبوني كي تاكلوا حاجه شابه تاكلوها وانتم ساكتين تاكلوها افيك لومبيونس القرايه الشابه المليحه افيك لومبيونس انسويت واش كاين
عدم تنظيم الوقت. عدم تنظيم الوقت. الوقت فيها كلام هنا. الوقت فيها كلام. داكور؟ الوقت فيها كلام. الوقت. شوف. هات من الاخر. يا جماعة اللي راهو يسهر بعد 12 تاع الليل ظلم نفسه. اللي راهو يسهر بعد 12 تاع الليل راهو يغلط في نفسه ويضر في نفسه وما كانش منها. القرايه بعد 12 تاع الليل لا نيروسيونس تقول ما كانش منها ماكسيموم 12 تاع الليل. بوركوا؟ باسكو كاين لا ميلاتونين، هرمون ميلاتونين يبدا يتفرز في الكوريما بعد صلاه العشاء. دوك صلاه العشاء تولي الساعه 10 نقولوا ل11 يتلونصا. معليش حنا نصبروا كاع عندنا ليكور ورمضان كذا مي مينوي سي لا لين روج. انا لازم نقول الحقيقه نقولها. اللي حاب يقرا تاع الصح بعد صلاه الصبح وحنا صايمين واللي دار في بالو بلي صايم ما عندوش لي كاباسيتي مونطال ولا زعما يكون فشله، سي با فري. سي ديمونطري سيونتيفيكمون براتيكمون بار اكسبيريونس كل نهار اللي يكونوا صايمين الانتيليكتويال تاعنا يكون او توب. بوركوا؟ باسكو ما كاينش المعده اللي تدي الدم، المعده اللي تدي لي زيفور، المعده اللي تخرج تاكل وتضيع في الوقت. داكور؟ دونك جو فو بروبوز 12 تاع الليل اولي سواء في الفطار ولا في رمضان. باسكو الفطار خلاص نهضروا على رمضان. نوضوا نسحروا، تصحروا فإن في السحور بركة. اللي سحر وحده تاع الليل أو يتقعد بروحه أو يصابوطي في روحه. الماكلة إفطار مع الأذان تاع المغرب ومن بعد حاجة خفيفة في السهرة والسحور في وقت الصلاة. في هذوك لي مومون الغدة الصنوبرية تنشط ودوموندي دي كالوري. سي لو مومون ايديال اوبورتان بور مونجي. كان عندي صاحبي حضر دكتوراه في الالمان جو جور والله العظيم غير عايشين لي زارمون كان عندهم دوزيام ايطاج سي فيلا. قال لي استغربت حتى قلت انتم مسلمين؟ قالوا له لا نصوم دي كريتيان. وعلاش تنوضوا لهذه وعلاش ديروا هذه جاوبوه. سي دي جون انتيليكتويال باسكو عندهم ديفلوبمون بيرسونيل، عندهم الكوتشين في كل حومه كاين ان سورت ديفلوبمون بيرسونيل. واش قالوا له نوضوا الصبح علاش؟ باش ناخذوا غاز الاوزون لو او 3. عرفتوا شكون لو او 3 يا جماعه؟ فاتكم خير كثير. عرفتوا شنو لو او 3؟ شوف مثلا الماكله كاين البطاطا، كاين الفليو، كاين اللحم، كاين الكوتلات، كاين الدجاج، كاين الرز، كاين الشطيحه. شكون هو الميور كاع تاع الماكله؟ بوتيت حرام زيت الزيتون بالخاتم. داكور؟ شكون هي الخير تاع الماكله؟ لا سي سور ليشال مونديال في الكرون زيتوا لي كرون زوتيل سي الحوت نقولوا لي كروفات نقولوا داكور لي سبازون نقولوا يا بليزيور جون دو تيب تاع الحوت. لو او 3 غاز الاوزون لو او 3 يجي ان دوميير 45 مينوت يجي في الاتموسفير. الجماعه اللي يخرجوا يصليو يشموه والنساء اللي ما يخرجوش الجامع يحلوا التواقي ويجبدوه. تما حنا نديرو برينجين في هذاك لو مومون نديرو برينجين. علاش نديرو برينجين؟ باش لو كور اي ليسبري سون ليي اي شاكان انفلونس سور لوطر. تقصد جماعه لي زاماتور يقولوا لكم شوفوا الكلام قيمه تاع الكلام هذا يسير نوار كاتريام دان هكذا صدفه كوينسيدونس سي ان كرون طرافاي يا جماعه. il est devenu excellent. انتوما ثاني كيف هو في الدومين تاع لي كومبا في الدومين تاع القرايه تري بيان. دونك غاز الاوزون اللي يدي غاز الاوزون الصباح نضمن لك ان سيستيم نيرفو اكتيف توت لا جورني. ان سيستيم نيرفو اكتيف توت لا جورني اكتيف بوزيتيف طاقه خارقه للعاده. جربوا تعالوا الصباح درك الصبح 4 ونص 5 4 البنات حلوا الطاقه وديروا برينجين. الدراري رحت الجامع ولا ما رحتش هذا شغلك هذا سي با مون افير. المهم حل الطاقه وجبد غاز الاوزون. شتجور غير الاسلاميه والتاريخ والجغرافيه والعلوم كاع المواد تاع الحفظ اللي تحفظها في هذاك لو مومون تبقى غرافي افي تروح ديريكت لا ميموار ا لون تيرم.
ذاكره طويله المدى. يا جماعه واش حبيت نقول لكم en d'autres termes, vous êtes en train de vous saboter. يعني الزرجانيه كنت تسابوتي وحديكم à travers les habitudes négatives. C'est pour ça que ça ne marche pas très bien dans votre vie scolaire, dans votre vie santé, dans votre vie intellectuelle, dans votre vie personnelle, dans votre vie sportive et ainsi de suite. ريكري روحك عيش en harmonie avec les lois اللي حطهم ربي في هذا النيفال. ادخل مع النيفال، اسمح مع سورفي مع النيفال. عباك كيفاش تولي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. تولي حاجه اخو، تولي باباه اخو. نسقسيكم لي كرون جوا بروفيسيونال علاش يرقدوا في الليل؟ رونالدو علاش يرقدوا في الليل؟ رونالدو، زيدان، ميسي علاش يرقدوا في الليل؟ يا اخي سيدي ملياردير، يا اخي تما ديسكو ولي ريستورون عنده دراهم وفيراري علاش يرقد في الليل؟ 22 لو كان يسب زيدان عنده لي زاجون تاوعو لي انسبكتور، لو كان يسب جوار في ديسكوتيك ولا في كاش ريستورون على 11 تاع الليل ما يلعبش شهر، ما يدخلش التيران شهر ويسانكسيونيوه اون امون تاع 200,000 اورو. الرجاله لي زون سيريو، شتا السيريو كيفاش ليها؟ العشاء تاع الليل انت الباك تاعك انت ماشي ليكيب، الباك تاعك خويا. شحال كان باك في حياتك؟ شحال كان واحد. ماكش قادر تقول هي معايا جي سوي لا سي بون. قال لي الكوتش حياتي تتبدل بور مون انتيري، انا اللي نحكم في نفسي، ما يحكم فيا حتى واحد، انا اللي نسير حياتي. كاين غسل اوزون، ندي غسل اوزون بيني وبينك جرب واش انا نقول لك. كي تصيبها ما كان والو، قال معليش يا اخو معليش، قال جرب وتشوف. كاع اللي جاني علمناهم وجربوا حياتهم تبدلت، والديهم استعرفوا، لي زونسينيون استعرفوا، عاشوا ان سوسيو كاليتاتيف في حياتهم، نقله نوعيه في حياتهم dans tous les aspects de votre vie, dans tous les aspects. Je vous promets, mais faites quelque chose, bougez, vous méritez mieux. Ne vous laissez pas aller ou là influencer par les différents facteurs qui existent ici et là. ماشي شغلي هذا، انا الباك. كاين حوايج بزاف يصراو في البلاد، انا الباك. كي نجيبوا الباك نجي نقصر معاكم. سي با المومون، ما تدبرش عليا. نتوما خادمينها من ذاك الزمان. نحبس الباك اللي على جالك، راك مليح انت في راسك. خمم على مصلحتك. وكي تكون انت فور وقادر على شقاك، ومن بعد راح فرض نفسك وقدم لي اقتراحات نتاعك. سلميه. الأمراض العضوية والنفسية. كاش واحد واش كي من الدرسة، أو يشكي من الجنو، أو يشكي من ظهره، أو يشكي من الاستوما. واش غتسنى؟ يفو فوار ربي خلق الدواء وخلق الدواء، يفو فوار لو ميدسان. أمراض فيزيك يفو لي ريكلي، ما تستناش تاجي الباك، بوتيتر هاي فون ساغرافي. اتونسيون اللي عنده كاش عارف لي ريكليها من درك باش تكون اليز تكون بون سونتي، داكور؟ ولا في بسيكولوجيك اوسي، تشوف ان كوتش، تشوف ان بسيكولوج كيما حبيت، خير واختار، داكور؟ يوم تيرمين عاودت ولات. عاودت ولات. ما تخدمش التركيز، مي سي با بوسيبل. تتحط له قدامه كاي تاع الماده اللي يجوز عليها اكزامان، يشوف ان فيزاج، سي با نورمال. يشوف ان فيزاج، كل ما يدور الخدم ميم فيزاج يخرج. Il insiste, il persiste. والله تري بيان. كملنا لا بارتي تيوريك، يعطيكم الصحة على حسن الانتباه والاستماع والإصغاء. الله يسلمك ويبارك فيك. نجوزو لا بارتي اكزرسيس ونكملوها بزافيرماسيون بوزيتيف اللي وعدتك بهم، داكور؟ فكرني يا. هيا لي كيستيون، فو كيستيون سون لي بيانفوني. وي. معناتها يعطيك الصحة. سؤال رائع. من مقبل واش قاعد نقول لك انا؟ قاعد نقول لك افعل شيئا مختلفا تصل الى نتيجه مختلفه، باسكو انت جامي ما درتي عفسه جديده، انت على بالك واش انت كيقول لك انت معناتها هما راه قاعد tu es en train de te répéter chaque jour créé par notre bon Dieu يجي يلقاك نفسك انت ما تبدل فيك والو. tu te lèves le matin un petit déjeuner كيما تحبي، تلبسي، تحطي، تطلعي، tu fais toujours la même chose. راكي اونبريزوني في هاد ريتويال. هذاك الريتويال واش عطاك
كوم ريزولتا كي قلتيها مانيش راضي على نفسي. دونك واش جاي بروبوزي لك اليوم الكوتش؟ ان نوفو ريتيال، عادات جديده. غيري تفكيرك تتغير حياتك، غيري افكارك يتغير مصيرك، غيري خطابك تعيشي واقع جديد. Je te le promets. جربناها. Ça donne de très bons résultats avec les Algériens et les Algériens de toutes les couches de la société. D'accord? وليدي؟ Oui. الحمد لله يا أخي. الحمد لله يا أخي. الحمد لله يا أخي. الحمد لله. يا أخوي نحب العلم يا أخي. نحبه يا أخي. جادور. جيم لا سيونس. أو علاش تروح بعيد؟ ما عندها وعندك عادل قدامك، ما شفتوش وين تصبح تاع الصباح حتى 12 تاع علوم، مات فيزيك، مات ديزيكزيرسيس ولا كمي، كاش طرق لكم يا راسي. إلا دور. نو فوزون بارتي واحد الشريحة في المجتمع اللي تحب العلم، والعلم هذا شوف تعطي له حياتك الكل يعطيك شوية. الوغ ايماجيني كون تعطي له انت غير شوية، واش يعطي لك؟ هذاك اللي ميات. نو علاش انا ديميسيونيت؟ J'ai démissionné depuis 15 ans. J'ai perdu كاع لي دروا تاعي، ما على باليش بيكم، رزق على ربي سبحانه. أنا صبت لا ميسيون تاعي، جو في دو ما باسيون. كي نتلاقى معكم هكذا، جو سوي لاتر هيومان لو بلوس هورو أو موند. دوك نروح للدار نروح فرحان. باسكو تلاقيت مع ولاد بلادي وفتهم وعطيت لهم واستفادوا من عندي، وسيرمون راح يخرجوا منهم مجموعة متميزين لأنهم حيطبقوا الشيء المتفق عليه. تفضل. وي هضرنا عليه نيروسيونس. مالوريزمون انا جو كوتش دي ميدسان ماشي في الميتي تاعهم. نو جو سي با ميدسان، نكوتشيهم باش يولوا دي مامون اكزومبلير. داكور؟ عندهم مشاكل مع ولادهم. دونك جي بروفيتي دوكازون طرحت لهم السؤال، قلت لهم لا نيروسيونس اكزيست ان الجيري؟ قال لك لا. درت لهم كونفيرونس سور لا نيروسيونس، ايزيتي ايطوني. هادشي كاع اكزيستي في لو موند وحنا ما على بالناش. الكتاب اللي شريته انايا نوريه لكم، تحبوا في الماسنجر نعطيكم une كوبي منه، شريته 2 مليون. جو نيزيت با ديفون سي سيونس لا هذوما اكستراوردينار. جو مي لو باكي انفستيسمون تاع العمر، باسكو بيت يجي منه معلومات اكستراوردينار. كي تسلك واحد برك تسلك هكذا اون جون في كيما هذه كيما بنتي، شحال تسوى هذه؟ الملايير تاع الدنيا ما يسواوهاش. انا با دو بري، سي غراس هذوك لي زانفورماسيون اللي نجيبهم من لا نيروسيونس. داكور؟ ما اكزيستيش اون الجيري، اللي طري شاب ولا سبيسياليتي هذه مربوطه بواحد الجهاز اسمه ليران فونكسيونيل كي نيكزيست با اوسي اون الجيري. كاين ليران با فونكسيونيل ما كانش، كاين لو سكانر، كاين ليران فونكسيونيل اكزيست en Amérique et en Europe. يمشوا مع بعض. Comme le matériel il est trop cher pour le budget algérien, donc la spécialité n'est pas étudiée à l'université algérienne, malheureusement. Mais تقدروا. وي كاين شغل له سؤال باش يكون العدل. تفضل. حنا دوكا كي نروحو نحلو نيمبورط كال اكزو نروحو نقراو في نيمبورط كال عفسه. تري بيان. ومن بعد تيك ما تقولشي ما نعرفوش نحلوها ولا ما نعرفوش نقراوها. تري بيان. حنا نوا نحطو كلش. تري بيان. واش نصحنا في هذاك المومون نديروه باش نعاودو نحيو تقولشي هذيك لا فولونتي باش نعاودو نقراو. مورال يطلع، لاتيتود بوزيتيف، لا كونفيونس ان سوا، l'optimisme, d'accord, je suis capable, je peux le faire, tu vois. هادو نبداو من الصباح، ماشي حتى نوصلوا قدام لو ديفي، ماشي حتى 10 ولا 11 ولا 12 ولا 1 ولا 2 ولا 8. الصباح كي نوضوا ما نوضوش كيما الناس حنا. هاي تعرفني بنتي عشان يقول دوبوي 15 ans راح نبقى هكذا جوسكا لا ديرنيير سكوند دو ما في. ماشي غير انا، حنا كاع لي زالجيريان والجيريان اللي خدينا من هاد لا نوفيل ديسيبلين، سيت نوفيل ابروش، حنا اللي جبناها لالجيري en 2004 وقدمناها في لا تلفزيون. مالوريزمون خلينا ما ندخلوش في هاد الحكايات، نبقى معاك. عندنا ان ريتويال سامبل سيونتيفيك. كي نوضو الصباح ما نوضوش كيما الناس كاع هذيك، نوض بافكار ايجابيه. كي نروح قدام لو ميروار عندي دي زيكزارسيس نديرهم. داكور؟ لو بتي ديجوني تاعي لي سبيسيال لي سان، هاي الفور تاع جدودي تاع منطقه القبائل ومنطقه الشاويه، ياك كرموس بزيت الزيتون وكسره تاع الدار والتمر. داكور؟ قوه. دونك ومن بعد واش ندير؟ تنفسات البوستر، نخزر في البوستر يعطيني انرجي، ونفتح البرسيون للباب الجيري راني جايه شايف تيوا شنو كلاتيتي خارج بها. وعندي لي زونكادرون
لونكراج. هذا مثلا لونكراج. كاين بيانان ماشي بيانان جماعه هذوك غادي يهبلوا في الغاشيه، هذاك نفخوا لهم في ليفي هذوك رجعوا لهم 2 مليون 3 مليون فيه. خطيكم لا بيانان سي لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك، البرمجه اللغويه العصبيه. تعطيك واحد الادوات واحد التقنيات باش تغير نفسك وتولي ان تري بون كومونيكور. تعلمك كيفاش تكومونيكي مع الغاشي. واش نصحوا في هذا العالم اللي عايشين فيه؟ نصحوا لا كومونيكاسيون ونصحوا لو شونجمون. Comment je deviens excellent? Quand je suis un artiste de la communication. Je suis un as de la communication. Les as de la communication عندهم دي استراتيجي. تعرفيهم بنتي؟ ما نعرفهمش. ما كنتش كريم من فضلك وريهم لي افيك بليزير. تديهم تولي بابا تاع لا كومونيكاسيون. روحوا لو شونجمون. يا كوتش كيف ندير باش نشونجي؟ هاكا لي استراتيجي. طبقي لي استراتيجي او موا بوندون ان موا. هذيك لا كيسيون تاعك تخليني نوري لكم واحد العفسه مهمه بزاف. وخليني نقول لكم باش تقدروا لو كادو اللي جاكم اليوم كراس خونا عادل والكوتش كان يخلف. هذا لو كادو اللي كنتو تديو فيه في السونتر تاعنا عباكم كومبيان يستيمي من مليون الفوق. جو جور من مليون الفوق. نوريك لي فيديو تاوعي اللي تشوفوا من بعد من 1 مليون الفوق. سي دي برودوي كي سو فوند. معناتها علاش نقول لكم هكذا؟ كيستيون دراهم؟ نو، قلت لكم قبل دراهم محتقمه. لو بونور ماشي دراهم، وانما باش تقدروا قيمه الشيء اللي عطيت لكم، باش كي تدوا من هذو العفيساتكم عارفين بلي عندهم قيمه. غاليين في ليترونجي وغاليين في الجزائر، فما تحقروهمش. خذوهم باحترام، سواء طبقوهم سواء تحطوهم في مكان محترم. داكور؟ تبعوا معايا انتوما كاع كيما راكم هنايا، راكم في زون دو كونفور. تبعيني بنتي، تبعيني لا كيسيون تاعك. راكم في زون دو كونفور دون نيمبورت كيل ديفي كيل سوجي. ناخذ الديفي اللي طرحته بنتي، راهي هنا في زون دو كونفور. دوموندات من عند الكوتش ورانا دي استراتيجي ودي تكنيك براتيكي. تبعوها. لازم تدخل في لا زون دو كوراج، لا زون دو منطقه الشجاعه بوندون او موا ان موا وانت تابليكي لا استراتيجي اللي علمتها لك. مي ديري بيان في بالك بلي او بو دان موا راح توصلي هنا لا نوفيل زون دو كونفور. نعاودها لكم باسكو نشوف في عينيكم بلي لازم تتعاود باش تفهم هذه اللي طون كومبليكي.